بقولك برشلونة تعال ولك، تعال كحل عينك ولك. الفاريز قريب جدا لتشيلسي. هلا صحوا انتوا يا جماعه، البي ان سبورت الامريكي يو اس اي قسما بالله الفاريز قريب جدا الى قلعه البلوز تشيلسي. يا ساتر على خبريه، يا ساتر على خبريه، اقسم بالله هيدي خبريه، هيدي خبريه يا جماعه، هيدي خبريه يا برشلونه. خليك بالفاندوسكي وفيران توريس بابا. اليون خليكم بعاد، اليون خليكم بعاد. ايه اعطيهم ضحك الشريع، اعطيهم ضحك الشريع. ابلع ولك برشلونه برا ولك، ابلع ولك. وهيدي نصيحه يا برشلونه، اياك تفكر بالفاريز من بعد اللحظه، لانه فريق بيملك ملايين، اما فريقك فالله يكون بعونه. راح عليك الفاريز ولك. Julian Alvarez, Chelsea.